متابعينا الكرام، السلام عليكم. جبنا لكم Renault Clio 3، يعني فراشة. Consommation d'huile، الزيت في les circuits تاع turbo complet وال moteur قطرة زيت ما فيش. شكرا يسخ روحها بالزيت، راهي معمرة من فوق لتحت كاع ال tuyau تاع l'admission اللي راح radiateur turbo، radiateur turbo تعمرت، la vanne EGR، كل شيء كل شيء. والمشكل هذا يكون في التيربو. نديمونطو تيربو نشوفو الحالة تاعو كيفاش راهي دايرة. نقلعو القصبة تاع la vanne EGR، نبداو نديمونطو في التيربو، نحو البونات تاع l'échappement، مفتاح treize، ونضربو طلة على la turbine. احتمال كبير la turbine تكون مقطوعة ولا ضايعة. والبونات تاع l'échappement أربعة، لازم نرفعو هاد ال boulon تحت تاع fixation، يجي هنايا ثاني بال clé treize باش l'échappement تبع التيربو تخلينا l'espace. نحلو grisseur هنايا بال 19 ونحوه من التيربو، وإذا ما قدرتش خلي نحيه من ال bloc وخليه لاصق في التيربو، طلعو برا نحيه. كي نحينا التيربو لقينا ال soupape مبلعة بال calamine، turbo dégradé. نعاود la soupape رايحة، la turbine رايحة، الجو فيها بزاف، كذلك ولا التيربو ياكل في الزيت. شوف الجو اللي فيها. العلم هذا ال mécanicien عاود هذه la soupape وما فيريفا لا تيربو لا والو، ركب له soupape بلا ما يريقليها ما والو. ال soupape اصلا راهي مبلعه بال calamine. كي عاودت له هذه normalement تشوف est-ce que راهي تخدم ولا ما تخدمش، ما تريقليهاش à peu près هنايا وتخليها مبلعه بال calamine وتقول له روح والتيربو ماهوش خدام. شوف هنايا la soupape كي راهي دايرة، التيربو اصلا راه مبوشي كاع، la turbine فيها calamine، la soupape فيها calamine. شوف شنو غادي نقلعو منها. لازم دوكا نيطوايو ونديمونطو la turbine تاعنا، نعاودو نمونطيو، نعاودو نشوفو la soupape هادي est-ce que تخدم ولا لا. نحينا calamine تليبيرات شوية، بصح نزيدو نيطوايوها ب les produits يليق نقوها كما ينبغي الحال. في هذه الحالة لازم نشونجو la turbine، parce que la turbine هذه ça y est عيات كيما راكم تشوفو فيها جو كبير. نقلعوها، عندها ال tour تاعها ب clé 10، نحيوها نديرو repère تاعنا في التيربو، يعني نحلو ال tour تاعها في 10 ونحو glisseur من هنايا باش نعاودو نمونطيه في التيربينة جديدة. حاجة نديروها هي نيطويو كل القطع اللي غادي نركبوها، la carcasse تاع التيربو مع les soupapes، نيطويو مليح، نشفوهم، نعاودو نمونطو ونركبو. نتبعو الله. السلام عليكم.